بعض الناس في المغرب، دابا حنا مغاربة بيناتنا بلا كدوب بلا نفاق، بلا ما ندخلو البراني نخليوه بعيد، حيت انا حكايتي في بلادي المغرب. شكون اللي باغيين يوقفوني؟ الناس برانيين، ناس برانيين يكتبوا لك كومونتير، يعني يسبوا فيك بكومونتير، ما غاديينش يخافوا منك ولا يحشموا منك. اما بالنسبه لي لك عييتي ما تخبي نفسك ومحصلك، يعني قدي كنحصلك كيف كيقولوا الطنجاوه. باش متاكده نتيا الفيديوهات ديالك قويين بلي فان وي ميم، علاش كتوقفي ناس اخرين باش تطلعي نتيا؟ لي فان ديالك غاديين يوقفوني؟ يعني واش العالم كامل لي فان ديالك؟ نو، باش انتي متاكده قولي لي، باش انتي متاكده، باش انتي متاكده خرجي قوليها للجمهور ديالك. انا كندير فيديوهات ومتاكده بكذا وكذا باش ترتاحي مع المخيخ ديالك والراس ديالك، تي كومبري؟ انا ما متاكداش، انا كندير فيديو سير فوقاش كيطلع، واش هاد العام واش العام اخر، اصلا انا عندي شي دخله فيك كتخلصي في اليوتيوب. شمن دخله عندي انا؟ تخلصي ولا كاع ما تخلصي؟ انا اختي ما كنتخلصش، انا ساليت شحال هادي، انا ما نشوهش مخي في اليوتيوب على الفلوس، اصلا اليوتيوب ماشي دشوها، فهمتي؟ كنخدم بدراعي في جهه اخرى، اليوتيوب كندير فيديوهات ديالي هانيه مع سوق راسي وما كنكذبش. العالم كامل عارف القنوات ديالي ما واصلينش حتى ل70 ابوني. لهذا دير رجلك نيشان ولا غادي نضرب بك الطر. اما بالنسبه لفن الغناء، احتراماتي لبعض النساء وبعض الرجال. اش غادي نقول؟ الولاد بلادي المغرب، ما عندك فين تخبى؟ انت اللي كتلعب لي في الفيديوهات وانت اللي كتوقفني. هنا احتراماتي للرجال باش ما تقللش عليا الحياء. ان فوا تجي تقلل عليا الحياء غنخرج لك من الفيديو غنبرد فيك الجنون. شمن داخله عندك في الفيديوهات فتحيه الغربي غادي توقفني؟ وقول علاش كوميرس وانا شغلي، نتايا كوميرس وانا واش شغلي اللي غادي توقفني؟ نتايا باش تجبر فلوس ولا نتيا تبهديله؟